واجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصادقين. اللهم اجعلنا من القانتين. اللهم اجعلنا من المنفقين. اللهم اجعلنا من المستغفرين. اغفر لنا ذنوبنا كلها. اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت.